صباح الخير عليكم، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جيتكم فيديو مختلف على غير العادة. اليوم غادي نديرو روتين، لكن قبل اكيد مع الصباح اللي انسان يشرب كاس قهوة خاطش فيها الكافيين وتفطن الانسان. انا نبغي نشربها هكا كحلة، ما نبغيهاش بالحليب. هي normalement الان رانا في فترة تاع الاختبارات، لكن مع الاضرابات تاع النقل وكاع اجلونا الاختبارات ولحد الان. يعني normalement غدوه نبدو، لكن ماهوش باينة est-ce que غادي نبدو نيشان ولا لا، parce que مازال ازمة تاع النقل راها كاينه. ان شاء الله تكون فيها الخير. الخبز الام تاعي كانت حضراته وخملت، كانت هنا من داك البرد درت عليه المحامي باش راها مخمله وكاع، خصها غير نسيقوها. اروح اليوم غادي نديرو التلزيق، دروك غادي نبدا نسيق. اي حاجة لقيتها في ال sanitaire تراغوي درتها، بصراحة الريحة راها شابه تاع الماء. المهم دروك غادي نبدا نسيق وغادي نشارككم معايا. دروك بعد ما درت الماء وكاع راني نجبد، ما بغيتش ندير بالمصلحة خاطش déjà كنا درنا من قبل، تما الارض déjà راه مقيه، واصلا déjà من قبل صلحنا فعليها ما درتش. راني نجبد غير هكا بال frottoir، جبت كيما هكا كيما قلت لكم. يعني حنا normalement رانا في الفترة تاع الاختبارات، لكن مع كاينه la grève عرفناش est-ce que غادي نفوتو ولا ما نفوتو، ما عرفناش نحفظو ولا ما نحفظوش. لكن معليش الانسان على الاقل يوجد روحه، باش الا قالوا غدوه ما حسيناش، الا قالوا غدوه تجيني ما نخلوش normal. وهي تبالي انا غادي تزيد تتاجل خاطر ما كانش كيفاه، صحاب الجامعات يسكنوا بعاد بزاف. انايا خرجت غير هنا في la ville في بلعباس، les bus ما راهمش يخدموا، تاع ال privé ما راهمش يخدموا، mais الايطو تاع الدولة راهم يخدموا بصح. والطاكسيات تاني قليل. كان عندي هكا صوالح نقضيهم، خرجت ما قالوا لي ما كاش البيس تاع ال privé يخدم غير الايطو، ديك البلاصة الايطو ما يديرهاش، يديها غير ال bus privé. فما عليا غير حكمت طاكسي، والطاكسي باش لقيتها بالكشاهي كما قلت لكم. فما بالك بلي اللي بعد بزاف. وثاني حتى الاساتذة اللي راهم يخدموا، خويا راه يقراش، خويا راه يقرا في ال CEM، شحال من الاستاذ ما جاهمش، لا غالب اضرابات ما قدوش يلتحقوا بالخدمة تاعهم، فما مشي يجوا، يدخل 8 يخرج 10، يدخل 9 يخرج 11، تما راه vraiment problème. دروك قعدت نخمم، قلت بالك الا كملت ال révision تاعي ولا اجلو الامتحان، بالك ندير حشيه بغرير، واختار من هذيك التعاليق تاع بغرير كولي وحدك. انا راني عاد في البديه نتعلم، تما مانيش ancienne فيه ولا معرفة نديره وكاع. يا ربي هاد الخطرة الزوجة ولا الثالثة راني نديره، وعلى جالكم مشيت مقلة توك تشوفوها من بعد في الفيديو نوريها لكم كي يكون نحضر فيه. راني ندير دروك هذا déodorant تاع الديار، هذا ريحته شابه وتقعد في الديار، ما تروحش زعما كيما هذوك تاع الغاز غير هكا ديك الدقيقة موراها تروح تقعد. قلت دروك قعدت نشوف ولقيت بلي ها هو المطلوع. تسمى هذاك اللي وريته لكم اللي كان في الباسينه ماشي شفتش هنا شهادات. كي تجي تقول لي شنو هذا تاع 6، هذا خبز صح لقيتها مني دايرة مطلوع، هذا مانيش عارفه راه دايرة برك السفنج ولا عفسه. شوفوا هنايا ماشي مطلوع اللي كان دايرته، كان دايرة خبز بصح دايرته كي المطلوع وجا شباب. شوفوا كيفاش جا خاوي من الداخل وكاع كيما شفتوا، وجا شباب وطري وخاوي من الداخل وهش جا شباب ما شاء الله. وتاني هذيك العجينة اللي حسبتها السفنج وكاع، هذه كانت موجده عجينه تاع البيتزا، بغات دير بيتزات هكا صغار carré، وحدين مدورين وحدين carré، تاني جاو شابين من نفس العجينة. هي غير عجينه تاع البيتزا تقريبا كيما العجينة اللي دارت خدمت بها الخبز، دارت بها واخرى قسمتها وقسمتها، وجات ثاني البيتزا جات شابه ما شاء الله، جات بنينه وخفيفة surtout مع المايونيز والصوص اللي فيها وكاع، جات ما شاء الله بنينه. ومع الحشيه هكا كي كملت صوالحي وكاع، درت البغرير في المقله جديدة باش spécial البغرير هادو les crêpes هاد الصوالح. فخطرة اللي فاتت كي ما خرجتليش غير معناتها ماشي انا ما درتهاش نيشان، معناتها المقله اللي كنت نستعملها هي اللي ما كانتش مليحة، فاللي باغي يسيوه بزاف وما يخرج لهمش يسيو يبدلو مقلة. راني جاية نخدم هذا خبز التورتيه، باغي ندير كيما هذيك اللي يديروها في la chapelure والبيض ويقلوها. انا اليوم باغي نديرها غير هكا، وغدوه راهم جايين عند الضيف باش نشوفها الا كانت شابه وبنينه غدوه نديرها، الا خرجت لي مليحة نديرها غدوه، الا ما خرجتليش مليحة ما نديرهاش غدوه. غدوه نديرها ب la viande hachée وكاع تجي شابه اكثر. دروك راني نحط فيهم، نحط مع هاد الفرماج هكا. هنايا بعد ما وجدتهم هكا مثلثات غادي نديرهم في la chapelure، نديرهم في البيض، نديرهم في la chapelure ونقليهم. وهنايا كما تشوفوا خواتاتي هنايا راهم طابو، راح جاو ما شاء الله، وتحسي بالتكنج تاعهم. هادو درتهم صغار وهادو كبرتهم هكا. المهم راس المهم بينوا لي شابين، دقت بيت حبه تانيك شابه. هنا كملت la vidéo تاعنا، ان شاء الله تكون عجبتكم الروتين اليوم، ونتلاقوا ان شاء الله في فيديو جديد. مالي غنقول لكم السلام عليكم ورحمة الله. اللي نحو العصابة راح الشابة، راح الشابة، راح الشابة، وصل راح الشابة. محرز يا رياض تحية الدار.